مرحبا، welcome back to my channel بفيديو جديد. بما انني قعدت وعملت الميك اب تبع العيد، قلت بقعد فرد مرة مادام اني presentable واعمل مشتريات للعيد، بس للبيت، لانه بدكم تجهزوا حالكم لمشتريات ليست للبيت. وهيدا الفيديو اللي رح يجي رح يكون extremely fun. بس هيدول اشتريتهم للامانة هني للعيد وشوي مش للعيد، ولا يمكن لانه لما بيكون جاي العيد بنلاقي حيلا سبب لنشتري غراض. اول شيء الصبايا اللي رح تسال على هيدا الميك اب، انا عامله tutorial ان شاء الله رح يكون طبعا نزل قبل هيدا الفيديو. بدي اذكرك ولا نوه على شغله كثير مهمة، انه عملت قناة رقم 2 اسمها سوما والناس والزمن طويل، تحت بال description box ولا صندوق الوصف راح تلاقوا ال link لإلها، زائد راح خلي ال link بأول تعليق وراح علقه I'm gonna pin it. لا تفوتوا لعندي لأنه راح غير المنهج تبع هيدي القناة، ما في تبريرات ما في تفسيرات. إذا بدكم تنضموا لعيلتي المجنونة يلي هناك go for it. أول شيء من ايكيا، ما دام إني رحت لهناك exactly امبارح، بس الفيديو راح يكون نزل من كم يوم. للأسف هيدي القنينة كمان تبعت رفقاتها تكسرت من تقريبا الأسبوع يمكن ولا 10 أيام، استخدمتها شي 3-4 مرات probably، طلعوا وين انكسرت، مع إنه هيدي يعني سميكة مش رفيعة، بس قدر الله وما شاء فعل. هيديك من Crate and Barrel بتصور كانت تقريبا 100 درهم، 80 90 شغلة مثل هيك. لما رحت على الايكيا لقيت تقريبا مثلها، بس انا I favor this one ولا عجبتني هيدي اكثر لانه شوي واسعة مثل ما عم بتشوفوا، مع انه شوي اصغر، وانما في غسيلها كتير سهلة. والاحلى الاحلى الاحلى انه ب5 دراهم. Can you believe it؟ كان لازم جيب كذا وحدة، بس هلا for the time being قلت جيب وحدة وشوف how it's gonna do with me. لحد هالدقيقة من امبارح لليوم بيناتنا استخدمتها وعجبتني. بدي فرجيكم هو اكل، هو sweet مش هو اكل، نوع من الاكل sweet لانه بدي ارجعه على الفريزر. جبت 3 حبات من المارزيبان ولا the almond paste، هيك بتكون شكلها، هي عجينة لوز منزلين من برا ولا من تحت ولا من الجوانب chocolate، I think هذا dark chocolate، بس نتوفة كتير صغيرة. انا اي شيء فيه لوز بعشقه وبيتنزلوا بالفريزر. جبت حبتين من ال chocolate marshmallow ولا شو كاتبين هون، soft marshmallow with cocoa flavored coating. هيك المارشميلوز كبار بس they are dipped ولا مغطوسين بالشوكولا. هيدول كمان بدي ارجعهم هلا على الفريزر، فراح استأذن ثانية وبرجع. والغراض هون ملمومين a lot of things. بعدنا بايكيا، وهيدي كمان فرجيتكم اياه ال ginger snaps يلي هن كوكيز على ال ginger ولا زنجبيل، بالعادي بيكونوا بالكريسماس، بس the best thing انه ايكيا موجودين طول السنة. اكتبوا لي تحت اذا انتم مش بالامارات، يعني عندكم ايكيا ببلادكم، اذا موجودين فيها هيدول الكوكيز ولا لا. نفس ال concept، اسمهم ginger thins، thins يعني رقايق، ال snaps بيكونوا شوي سماك، بس يلي جوا هيدول the things بيكونوا رفاع جدا، بس it's exactly نفس الطعم و they are very crispy and very crunchy. بعدنا بال thins جبت هيدول ginger بس مع almond ولا مع لوز، وهيدول biscuits بال almonds ولا biscuits تبع اللوز مثل ما عم بتشوفوا، هيدول كتير رفاع وهيدول اسمك. اخر شيء من الاكل جبت savory cases ولا shells تبع ال canapés، هيدي مقلوبة هيك بيكون شكلها، يعني shells مثل القوقعة وبتنزلوا فيها الحشوة تبع ال canapés. جبت قطعتين for fun، خصوصا انه عم فكر بشغله رح اعملها ان شاء الله ان شاء الله، لانه عم فكر ما رح اقطع قصة الاكل ولا نهاري، مش انه طبخه بس نهاري، فعم فكر ب idea يا رب تطلع حلوة يا رب. بنخلص شوي من الاكل and then بنفوت لشيء ثاني. طبعا من النسبريسو، خصوصا خصوصا هلا لما كذب هدول جبتهم من اسبوع، 10 ايام I think، اول ما نزلت، مش limited edition بس رجعوا قهوة كانت من سنتين بس limited. قبل ما نروح على النسبريسو رحت جبت السطل من عند Candylicious. مش معقول هذا السطل قد إيه حلو، بس بتصور انه كتير صغير على البوب كورن. انا جايباه لغير شيء للعيد، لشغلة بدي اعملها. ال peanut butter cups جبت ثلاثه، وحده كالله وبقي الله، وهيدول علبتين من عند Reese's. انا قلت لكم قد ايه بحبهم، ما راح ارجع اعيد. بما انه عندي بعدها decaf coffee فجبت للعيد regular coffee، جبت ثلاثه هيدول the flavored edition، موجودين دائما يعني ما بيروحوا، مش limited. هيدي فانيلا، هيدي على كراميل، وهيدي على شوكليت. هيدول غير كل ال coffees، هيدول they taste طعمتهم فيها فانيلا والطعمة فيها كراميل والطعمة فيها شوكليت. إذا حدا رح يسأل لي إيه والبقية، بقول لكم لا، هني عندهم من كل الأنواع في نوعين، يا إما قهوة ريحتها وطعمتها ال chocolate vanilla caramel، يا اما بتكون بس ال aroma ومش النكهه، بس الريحه. لما بتشربوا ال coffee ما فيها شيء، ما فيها طعمه، بس طبعا وانتم عم تشربوا مناخيكم عم بتشم بس الريحه، وهيدا احلى شيء عندهم. هيدول الثلاثة لا فيهم طعم وريحه، وانا جايباهم خصوصي ان شاء الله ان شاء الله للعيد لاعمل فيهم fun lattes و mochaccinos يعني و macchiatos، مش لحالهم، مع انه كنت بكرههم، مش بكرههم بس ما كنت محبزاهم. وهيدول اللي كانوا limited edition the Barista Creation، هني ثلاث نكهات ولا ثلاث انواع، ما بيجوا بال box، انا جبتهم لانه جبت حبتين من كل وحده، هني بينباعوا كل وحده لحالها. بس any which ways، البيضة اسمها تشيارو، على brown يعني شوي مفتوح اسمها سكورو، وال brown الغامق اسمها كورتو. هيدول فيهن الريحة وطعمتهم ولا ريحتهم بتجنن. اختلاف موجود بهيدي الميلة، وما منزلين ال intensity، يعني كل ال coffees عند نسبريسو بتعرفوا يعني من 2 ولا 3 لل 12 قد ايه تركيز القهوة، الا هيدول لما سألت ليش قالوا انه مخلينها surprise، ال client هو ولا هي يلي بتشوف لحالها. ال next one من عند Home R Us، جبت شغله كتير مهمة وبنصح فيها للاخر. انا already شايلاها طبعا من ال plastic bag، وخليت هيدي هي ال cover تبع تخت ولا تبع السرير، يعني المطلة بيكون في cover بالاول قبل ما ننزل whatever الشراشف. هيدا it's made in UAE I think، yes it's made in UAE. حافظ للمرتبة، هيدا هو اسمه، ولا mattress protector، the secret to a great night's sleep. خصوصا انه جسمنا بيتعرق، وانا كل مرة كل كم شهر بدي حكحك وغسل المرتبة، وشغله كتير متعبة. اذا بدي اجيب professionals من برا بدي فوق تقريبا نقولوا شي 150 200 دولار، it's very pricey، خصوصا بعد ما انضرب جسمي كلياته. ما بعرف اذا شفتوا الصورة، فيديو من الفيديوهات كلياته كان فطريات for whatever reason. فقررت انه جيب هيدي لانه اللي كانت عندي من قبلها بس على المرتبة، هي بتنلبس لبس زائد بتحافظ على المرتبة وبتحافظ حتى على نظافة جسمنا. فكل أسبوع 10 أيام مثلا، أسبوعين حتى أكثر، لأنه once بنغير الشرشف وبنغسله once a week، أنا كنت عم بغسله كل 3-4 أيام. بس هيدي ال protector ولا ال mattress protector يعني بتطولنا نوعا ما هيدا ال process. فمثل ما قلت بدكم تغسلوها مرة كل، مش كل اسبوع، it's too much، اسبوعين 3 اسابيع حتى ولو مرة بالشهر، وبتكونوا قاعدين ونايمين بنظافة. بعدنا ب Homes R Us جبت Super King fitted sheet، جبت 3 قطع، هيدول قطعتين والقطعة الثالثة already انا منزلاها هلا. هيدول بيجوا على 3 انواع. Home R Us ولا Homes R Us بصراحة من احلى ال brands يلي كمان عندهم ال linen تبع الفرشة، بيجوا ثلاثة. كيف يعني ثلاث انواع؟ The thread count مكتوبة هون، ايه هون، يعني عدد الخيوط في ال500، يعني 500 خيط، في 300، وفي ال250. كل ما بيكون عدد الخيوط أكثر كل ما بتكون thick وتقيلة ولا تقيل الشرشف، كل ما بتكون أقل، عندي الأقل بس ماني متذكرة وين، بتصور إنه كبيته، بس any which ways بيكون كتير خفيف. أنا بصراحة بفضل إنه هيدول يكونوا سماك. هيدا ال pack بيجي فيه the fitted ولا الشرشف يلي بيرجع يعني بيلبس لبس للمرتبة، 200 سنتيمتر في 200 سنتيمتر، لأنه هيدي it's super king fitted sheet ولا super king size، لأنه أنا مرتبتي super king 200 على 220 I think، بس هيدي 200 في 200، زائد فيها two pillow cases، يعني اثنين تبع الخدادي، فجبت ثلاثة. كانوا عندي على brown ولا بيج على purple على off white على white. لما صار يلي صار تصور انه رميت نصهم، don't ask me. هيدول اللي جبتهم على ابيض two reasons. انا بطبيعتي بحب شوف القصص بيضة من حوالي، بحسها اريح للنفسية، زائد the main reason انه فيني نزل عليهم Clorox لما بغسلهم بالغسالة. ف that was the reason. من الايكيا، معلش هيدا كتير تقيل وماني قدرانة اجره حدي، بس هني نفس القطع. جبت 4 قطع ولا 4 cushions خدادي ولا مخدات يلي بيكونوا square، هيدول بال feather، يعني موجود فيهم جوا الريش. بتصور كان حقهم 25 درهم. لقيت مثلهم ولا الاصغر، اصغر بكتير، بال H&M I think بشي 90 درهم. Anyway هيدول كتير حلوين لانه فيكم بس تنزلوهم، وكانوا عندي بالبيت القديم حتى هون اول ما جيت، فيكم تحطوهم بالمغسله ولا بالغساله بينغسلوا، تنزلوهم برا بينشفوا، كتير حلوين. و as I said نص متر في نص متر، يعني ال cushions كبار. بدي ارمي اللي عندي برا لانه صار لهم هلا سنين، زائد هن كتير صغار، وبدي عوضهم بهدول. بس جيب cushions ان شاء الله جداد بدي جيبهم، بعدني عم دور على الابيض. زائد يلي قلت لكم عليهم the rollers يلي tape، فبتمرقوهم اذا بدكم تشيلوا مثلا غبرة ولا whatever على ثيابكم، بس انا عم بستخدمهم mainly للسجاد، معلش ما حدا يضحك علي. من المتاجر الكبرى ولا the grand stores، من عند Pierre Cardin Paris جبت sofa throw، مش ما بعرف شو بيتسمى بالعربي، يلي بيكون بالصوفا ولا حتى بيكون على السرير. هي مش بطانية بس بيتسمى ال throw لأنه أخف من البطانية. هيدا عجبني، مثل ما قلت لكم بدي كان شي على أبيض، بس لما يكون أبيض سادة لأنه كان عندي واحد أبيض، قلت جيب شغلة فيها ألوان فاتحة، و I thought إنه هيدي ولا I still think إنه هيدي is the perfect color. كتير حلوة isn't it؟ يعني ما بعرف it's simple yet حلوة، مع إنه هون مطروزة، هيدا بخيط يعني مطرزة على جنب. رح تلبق كمان للصوفة برا، خصوصا انه انا طول النهار النهار بكون قاعدة هناك وال AC مثل هلا مفتوح، فضروري انه بدي اتغطى ولا غطي جسمي شوي لما كتير سقع. ما بعرف اذا رح استعملها كمان هون على السرير، بس we will see. Mainly للصوفة. ال shower hand تبعي انكسرت، هي كانت مكسورة يعني نص كسرة من كام شهر، وكنت كتير مكسلة لأروح جيب وحدة تانية، وكل ما بطلع بنسى. لما صار اللي صار again one more time على جسمي، قررت بما انني صار لي سنين وانا رايحة جاية من قدام ال booth، هني عندهم booth مش محل، بابن بطوطة مول، بالدبي مول، بتصور شفتهم شي مطرح ايه بالمبارح بال festival ولا دبي Festival City، اسمه هون Blue، بس Blue ولا Swiss شي شغله، brand سويسرية. بيكون عندهم ال booth بيعملوا لكم demonstration. انا كنت سمعت انه عندهم هيدول الراس ولا هيدا ال shower filter، عندهم نوعين، واحد يا اما بيكون عازل للميكروبات، للشعر وللجسم، والثاني بتصور بس للجسم. تبع الشعر والجسم يلي عندهم very high sensitivity ولا حساسية كبيرة، مع انه السعر بعرف انه خرافي، بس I was very desperate to be really honest back then، وقلت رح اضرب عصفورين بحجر واحد. اول شي كرمال جسمي خصوصا بعد يلي صار، ثاني شي كمان للشعر، فبيعمل filtrage كتير كبير. هني هيك قالوا. بس هيدا مثل ما راح تشوفوا بيجي بقطع، انا كنت مفكرة بس بتشتروا مرة واحدة و thank you very much. للاسف القطع بدهم ينشروا كذا مرة، زائد حتى هيدي اللي جوا بعد كم شهر اذا ما راح you will not replace them بيصير كانه shower عادي. بس once بكل مرة بتشتروهن بيضل ال effect هو بذاته. الايد is humongous، كتير كبيرة. لما نزلتها بصراحة على الحمام it was huge. زائد قالوا لي، they assured me، انه بتنقص استهلاك المي ب 50% من غير ما العميل يحس، لانه بتضخ مي بطريقة معينة بتحسوا انه مي منازل كتير، بس هي عم تعمل ناقص 50%. قد ايه هيدي الشغلة is true؟ I cannot say that. لنشوف اخر الشهر قد ايه ال bill رح تجيني. فجبت spare part تبع الفلتر من جوا، يعني هيدي بتصور اعطوني اياها for free I think، بس كان عندهم promotion لهيدول تبع الفلتر. رح فرجيكم هيدا كيف شكله ولا شو هو. هالحبيبات هن اللي بيعملوا ال filtrage، كل علبة فيها 3 حبات، يعني بالمجموع عندي 6 ووحدة بالحمام. ماني متذكرة قد ايه ال promotion تبع هاي. عطيوني هاي تبع ال massager لا راس ولا للشعر، it's useless، this is really bad. قطعت لي شعري، حتى يمكن تصور انه رميتها. بس هيدول قالوا لي انه كل وحده على حسب الاستهلاك والاستخدام. انا لانه شخص وحيد واحد بالبيت فطبعا رح تطول معي، زائد ال shower باخده most of the time after I work out تحت بالجيم، ف يعني sometimes it makes sense، بخلص جيم وبفوت على ال shower. فهون بتحمم مرة بالأسبوع، والأيام يلي ما بنزل فيها تحت فالقصة رح تطول. يعني أنا لما حسبتها أنا والبنات لقينا إنه هيدولي رح يكفوني إذا الله عطاني عمر، إذا الله عطاني عمر يمكن سنتين لقدام ولا سنتين ونص. Crate and Barrel one more time، أنا صرت مدمنة هيدا المحل. جبت أول batch وال batch الثاني هلأ وراي. كان بدي bowl للسلطة، هيدا is white extremely simple. تاني قطعة يلي هي هيدي كمان على ازاز بس بالغطا، تتنزل بالفرن، وحبيتها لانه مثلا اذا بدي اعمل جراتان، اذا بدي اعمل بيض مع بندورة البي ام بيض ومطيشه، اذا بدي اعمل مثلا كفته بال كمان بمطيشه يعني بالبندوره، فهيدي I think is really really cute. عقد منا simple عقد ما حبيت. من عند Crate and Barrel جبت هيدا ال jug ولا ال pitcher شوي كبير، هيدا جبته من شي 10 ايام I think، less than a week بتصور، قبل طبعا ما اجيب هيدا الصغير من عند الايكيا. بس ال jug is quite huge، خصوصا من هون عجبني على الاخر. مثلا لما راح استعمل ولا اعمل flavored water، يعني المي المنسمه، بدي نزل cucumber، بدي نزل نعناع، خيار، strawberries، raspberries، blueberries، لما بنيجي بنسكب راح ينمسكوا هون، فكتير حلو. وخصوصا ال lemonade، ال lemonade بصراحة يعني فينا نشرب كباية 2 3 10 5000، فهيدا is the perfect pitcher ولا the perfect jug للليمونادة، خصوصا الشغلة اللي عم فكر اعملها، ف it's gonna be amazing لهيدي الشغلة. من عند Maisons du Monde، المحل يلي دايما بشتري من عنده الاغراض، جبت انا عندي صحن واحد تبع ال main course، الباستا الى اخره، فجبت خيو. It makes sense اذا حدا اجى عندي من الصبايا رفقاتي يتغدى يتعشى معي، مع انه ما حدا بيجي، بس any which ways على القليل يكون عندي صحنين مش بس صحن واحد. هيدول الصحون على فكرة they are awesome، they simple ومش simple، I really love them. وعندهم على لونين، ابيض وهيدا نوعا ما beige gray، والثاني على احمر، بس للامانة قلت لا بلزق هيدا ال gray كثير. واخيرا جابوا صحون ولا version كبيرة من صحون انا already عندي اياها، I'm sure انكم شفتوها بطاولتي برمضان، يلي هني هيدول الصغار هيك تقريبا، هيدا ال size، هيدول الكبار. it makes sense. عندي هني نوعين، وحده مكتوب عليها باريس والثاني نيويورك. للاسف ما جابوا نيويورك، لقيت بس باريس، بس لقيتها من الجنة والناس. they are simple yet extremely chic. اللي عندي صغار وعم بحاول I try to match colors، يعني إذا منزلهم بحاول نزل صحون بس بيضة، لأنه it's really frustrating لما تكون طاولة وفيها الأطباق مش مثل بعضها ولا ألوان داخلة في بعضها، it's really frustrating بالنسبة لإلي. at least ولا at last رح يكون عندي شوي شوي طاولة uniformed. فيا رب يكون عجبكم الفيديو ومشتريات العيد للبيت. استنوا ان شاء الله الفيديو الجاي تبع الغراض الثاني لما احرق هون. واذا عجبكم ما تنسوا تضغطوا like، تشتركوا بالقناة. بشوفكم فيديو جديد، وبتمنى لكم عيد سعيد يا رب من كل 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 اعماق قلبي. Thanks a lot for watching. Bye bye.